طب انت استفدت ايه دلوقتي؟ استفدت الزباين حلوه. انا مش زبون. ما هو في زباين بتيجي تاخد ناس غلابه وكده. اه تدوم على قد اللي معاهم. بديهم على قد اللي معاهم. انت حضرتك اسمك ايه؟ انا اسمي عثمان مسعد هلال. بص يا عم عثمان، انت حضرتك من الصعيد؟ ده مش شرقيه. مش شرقيه؟ اه. بص عايز افهمك على حاجه. الشرقيه معروفين باهل الكرم. ناس كرم. اه. ناس كرم، هم دول الشرقيه. اه. انا عايز اقول لك على حاجه بس. اتفضل. انا اسمي احمد. يا مرحبا. انا حضرتك انا لابس الشنطه، بص عليها كده. يا مرحبا. ماشي. طالع منها تليفون. ماشي. طالع بص كده. اه. طالع منها تليفون. اه. كل ده كنت بصورها. اه. يا مرحبا يا عم. بقول لك كنت بصورها. اه. في مشكله في التصوير ولا حاجه؟ لا. طب ثانيه واحده. هي ب 50 جنيه. ايوه. ليه اديتني ب 2 جنيه؟ والله انت دخلت عليا ب 2 جنيه. افرض ان انت مش معاك ال 2 جنيه دول. تمام. فوزنت لك الباميه